السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير ونتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. سمحوا لنا على هذا الغياب هذا الطويل اللي غيبنا عليكم. الله يشفينا ويشفي مرضى المسلمين يا رب العالمين. النصيحة ديال اليوم، قبل ما نبدا الفيديو دائما كنبدا بالنصيحه. اللي عنده الوالدين ديالو يتهلا فيهم، هذه هي النصيحه، ما لا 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 اكثر ولا اقل. اللي عنده الوالدين ديالو يتهلا فيهم، لان الوالدين شي حاجة راه ما كتعاودش، ما عندها ثمن. اللي عن يعني الوالدين ما كيتعاودوش. اللي كان بزاف الناس كيقولوا الوالدة ولا الوالد، الوالدة ولا الوالد، هما ربي وصى على الوالدين، وبالوالدين احسانا. ما قالكش راه بالوالده احسانا ولا بالوالد احسانا، بالوالدين احسانا. اما يبلغن عندك الكبر فلا تنهرهما ولا تقل لهما اف وقل لهما قولا كريما واخفض لهم جناح الذل من المغفرة وقل يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الوالدين ثم الوالدين ثم الوالدين، والوالد بالاخص. الا كانت الوالدة عطاها حق القران وكل شيء كيقول الوالدة، الوالدة اللي كيخرج يغني كيقول الوالدة، اللي كيخرج يدعي كيدعي مع الوالدة ويدعي مع الوالد. حتى الوالد شي حاجة راه ما كتعاودهاش التاريخ. لا طاح الوالد من العائلة بحال اللي طاحت شي باب، والوالد هو ال respaldo، هو الامان، هو الاساس ديال اي عائلة. هو الاب، الاساس ديال اي الساس يعني اللبنة، ولا بحال اللي غادي نقولوا حنا الياجور ولا السيمه ديال اي دار، وهو الوالد. الاسمنت ديال اي دار وهو الوالد. هو الا كانت الوالدة ديالك حملاتك 9 شهور في كرشها ولا تعذبت عليك وخرجاتك، راه الوالد كيحطك هنايا حياته كاملة. باش نعرفوها. واللي عنده شي والد مريض يا ربي تشافيه له، واللي مات الله يرحمه، الله يرحم موتانا وموتى المسلمين كافة اجمعين. الموضوع ديالنا ديال اليوم الاخوان والاخوات، قبل ما نبدا شكرا على les abonnés الجداد والقدام، شكرا، الله يرحم الوالدين ديالكم، شكرا لكم بزاف، تحياتي لكم. الموضوع ديالي ديال اليوم وهو عاملات الفراوله، او لا جمعنا واحد l'équipe nationale باش يمشي يلعب في اسبانيا في منتخب الفراوله. يعني حنا عندنا جوج المنتخبات، واحد المنتخب كيمشي لقطر، هذاك عنده مدرب وعنده ناس اللي وعندهم القجع اللي كيتبع الاحوال ديالهم. ولكن النخبة او المنتخب الوطني اللي فيه 5000 ديال الناس، 5000 عامله فراوله اللي غادي تجي تخدم هنا في اسبانيا، ما عندهاش شكون اللي كيبحث فيها هاد 5000 ديال البنات اللي عندهم فراوله. قبل ما نبداو على شنو كيوقع لهم هنايا وشنو المصير ديالهم، لحقاش حنا ولاد الغربة حنا راه كنعرفوا شنو كاين، حنا راه كنعرفوا شنو كاين، كنعرفوا شنو كاين احسن منكم اللي كاينه تما. اولا هذاك الشيء اللي تعزلت بها ولا القرعة باش جا المنتخب فريسا جا يلعب اسبانيا، هذيك القرعة وهذاك التصفيات وداك الشيء الطايح اكثر من الواقف اللي كنشوفوه تمايا في ديك البلاصة في كيزموهم، هذاك الشيء مهزله. هذا لا يدل، اذا دل على شيء فيدل على الفقر، ويدل على الخريط في الضوء، ويدل على حتى شي واحد ما بقى راضي بالحالة ديالو. ملي تشوف ناس ونساء كبار في السن طايحين وكل شيء باغي يجي لنا اسبانيا، هادي راه خصنا نراجعوا الحسابات ديالنا، وخصنا هذيك الناس اللي صوت عليهم المجتمع المدني باش يطلع البرلمان يمثلهم، خصكم تعاودوا النظر ديالكم في هذا الشيء اللي كيوقع. هذه نصيحة، هذه نصيحة اللي لاي واحد يقدر ينصحها، الكبير والصغير. غير ما هو هذاك المنتخب هذاك اللي تعزل. قبل ما ندخلوا حنايا في هذا الموضوع، انا كنهضر عفوا اللي في قلبي راه كنقولوا، قبل ما نهضروا حنا على هذا الشيء هذا، راه بامكان هذاك النساء اللي كيجيو يخدموا الرجال. علاش اش كيديروا عندنا الرجال تما؟ الرجال كيطوي السبسي وكي يبرم جوانه وكيصيفط مراته تخدم في اسبانيا. وعرفتوا شنو المصير هنا ملي كتجي تخدم في اسبانيا؟ المصير ديالها هما عوزه. راه هذيك العائلات ديال ديك صحابات الفراوله اللي كيجيو هنايا راه كيديروا عليهم توازه في عوزه هنايا ديال السنغال وغامبيا ويدا، وداك ال encargadores المغاربة ولاد الجلدة ديالهم ولاد اللحمة ديالهم كيتاجروا فيهم وكيغتصبوهم. ومؤخرا واحد السيد عطاوه 42 سنة ديال الحبس، راه اغتصب 6 ديال هاد اللي كاين العاملات في فريسا. النصارى، هذيك ال viejos ديال النصارى، هذيك اسبانيول، هذوك عطوهم 10-0، فهمتي؟ احسن وحده واحسن وحده في المنتخب المغربي ديال فريسا كيدي هذاك النصراني، وثاني احسن وحده كيدي هذاك اللي encargado المغربي، وهذاك داك اللي جد الثالثة والرابعة في المنتخب الوطني اللي فريسا كيديوها الكحال عوزه، واللي شاط كيديهم ديك الحراقه. هذا هو ما عنده دويره، عنده اربعة ديال الدراري ساكنين معاه، كيجيب شي وحده دير لها الشغل وكيديروا عليها تماك توازه وكيغتصبوهم، وما كايناش اللي يتبعهم. الا كان المنتخب الوطني المغربي كيتابعوا الوزير ديال الشباب والرياضة وكيتابعوا، ولكن هاد الناس فريصه اللي كتجيبوهم من هنايا خصكم تتابعوهم، الا من رحم ربي. بطبيعة الحال كاينه اللي جات وخدمت على راسها، وكاينه اللي جات وخدامه على ولادها وكتحارب الفقر، الله يلطف. ولكن الاغلبية هنايا ملي كيجيو المصير ديالها يا اما الدعاره، المصير ديالها الدعاره، وماشي 100% تكون هي باغا الدعاره. كاينه شي الناس ديال الفراوله هما كيبغيو هاد الدعاره، هما كيبغيو هاد الحريه، هما كيدابزوا باش يمشيو لهاد الميدان هذا. وكاينه شي بنات اللي t'obliga عليهم هادشي هذا، يعني بزز منا كتمشي تعطي اللحم ديالها باش ما تباتش في الزنقه، ولا ربما كيقول لها هذاك اللي encargado الى ما لبيتي الرغبة ديالي، ولا داك النصراني كيقول لها الا ما لبيتي ليش الرغبة ديالي حقا راه ما غاديش نخدمك، غنقول لهم هذه ما عجبتنيش وغتبقى مرمية في الزنقه. المهم هاد الناس ديال فريسا، هاد المنتخب الوطني اللي فريسا هنايا في اسبانيا، عندهم اكراهات كبيرة وعندهم معاناة كبيره. راه كاينه الاغتصابات يوميا، كاينه الابتزاز يوميا، وهذيك السوايع اللي كيجيو يخدموا في ال contrato كاينه 40 horas semanales، راه كاينه اكثر من 12 ساعة كيخدموا في النهار، مع العلم ان في اسبانيا ما كيخدموش اكثر من 8 السوايع في النهار، والسبت والحد راحة، والخلاص ما كيعطوش ديك الخلاص كامل اللي كيقولوا. خصنا نعرفوا هنا في اسبانيا الخلاص الاخراني اللي كيتخلص هنا في اسبانيا 1039 الاورو، وفي 2023 غادي تزاد 50 الاورو اخرى، هي 1080 1100 ديال الاورو. هاد الناس هادو كيجيو ديال الفريسا كيخلصوا 800 الاورو، اللي ما باقيش شي واحد هنا في اسبانيا كيتخلص 800 الاورو. هاد المسائل هادو ملي كتصيفطوا دوك المنتخب خصكم تصيفطوا شكون اللي كيراقب هاد الناس هادو. راه حنا مغاربة ولينا كنحشموا نقولوا حنا عرب، ولينا كنحشموا نقولوا مغاربه، وحنا ما تصيفطولناش اخويا النساء، صيفطوا لنا الرجال نتقاتلوا معاهم هنايا، صيفطوا لنا الرجال، صيفطوا لنا الرجال. على الراجل اش كيدير باش كتصيفطوا لنا نتوما النساء فريسا هنايا كيبادلوا بينا هنايا، الا من رحم ربي. انا كنقولها وكنزيد نعاودها، علاش ما تصيفطوش الرجال؟ علاش الرجال يدهم مقطوعة؟ راه عندنا حنايا 80% ولا 60% عندنا في البلاد ديالنا شباب. ديروا اتفاقيات يطلعوا الشباب، ما يطلعوش النساء. النساء هنا راه كيتكرفصوا، خصكم تراعيو. حنايا كمغاربه راه ما كنرضاوش، حنا راه النفس ديالنا هنا، حنا راه ما كنرضاوش يجي شي واحد ما يسوى بقى يجي يهضر لنا حنا على النساء ديالنا الشريفات العفيفات، حنا راه ما كنرضاوش. صيفطوا لنا الرجال يخدموا، اش تصيفطوا لنا النساء؟ وفي حاله الا صيفطوا لنا النساء ديروا لهم مكاتب هنايا جمعويه، صيفطوهم شوفوهم، ديروا لهم فتحوا لهم شي مكتب، الا جات شي وحده تشكي وقفوا معاها، لو وقعت اغتصاب وقفوا معاها، الا طردوها من العمل وقفوا معاها. نتوما كتصيفطوا لنا النساء هنايا الجمعيات ديالهم وهما عوزه، كيقايلوا عوزه يتلدوا حنايا في الفتاة ديالنا المغربية، عوزه كيقايلوا حنا يتلدوا حنا في الفتيات ديالنا، حنا عوزه كنصدقوا عليهم في المغرب كاينه هاك 5 دراهم mon ami، حنا عوزه هذاك mon ami حنا ما كنحسبوهمش حنايا، لا يصدق يجي حنا بقى يغتصبوا لنا في الفتاة ديالنا. ونصراني خارج ديك خوان خوسي برقعه خانز خامج كيدي السوبر ديال البنات كيديها معاه. واش ما عندكم غيره على بنات بلادكم ولا شنو؟ وهاد الجمعيات اللي كاينه في اسبانيا هنا اللي محسوبين اكثر من 1000 جمعية اللي هنايا، ما الدور ديالكم اللي ما توقفوش مع هاد العائلة، هاد العاملات اللي كيجيو من فرنسا؟ ما دوركم؟ شوف كيجيبوهم من الهندوراس وكيجيبوهم من الاكوادور، وقول شي واحد يقيس شي عامله الفراوله من الهندوراس والاكوادور، يلا قول شي واحد يقيسهم، بربش حربش قول شي واحد يقيسهم. لا ديك الناس عندهم شكون اللي كيدافع عليهم، وحنا حنا اولى باش يدافعوا علينا، حنا مسلمين اولى باش ندافعوا على هاد العاملة هاد الفراوله. موضوع طويل وكبير. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. موضوع انا حرقني الموضوع باش خرجت تكلمت فيه، واخا عندي ظروف، الوالد مريض الله يشافيه، ودعوا لنا بشفاء الوالد. وبارطاجيو هذا الفيديو ربما، وديروا j'aime، ديروا j'aime، ديروا j'aime، ديروا j'aime باش يطلع الفيديو، باش يتشاف، باش الصوت كيوصل. ربما هذا الفيديو هذا انت ما كيهمكش، انت ما كيخدم عندك حتى شي واحد في فريسه، ولكن واحد اخر كيهمو. ربما هذا الفيديو ديالي هذا يشوفوا شي مسؤول، يشوفوا مسؤولين، يعرفوا بان راه كاين واحد الشريحة المغاربة اللي كيتحرقوا على بنات بلادهم اللي كيخدموا فريسه. حنا ما كنرضاوش، حنا كنعلوا بلادنا، ما كنحملوش شي واحد يطيحنا ببنات بلادنا. بارطاجيو، على الاقل واحد يبارطاجي هذا باش كان واحد يدير فيديو على نفس الشيء. انا درت فيديو وصحاب القنوات كاملين يديروا فيديوهات باش الصوت ديالنا يوصل، باش يعطونا قيمة حنايا. هادشي ما كان الخوت، وتهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.